probabilité de trouver l'électron. هي بحال هذيك النياج الكتروني ولا شي حاجه اللي حنا بدينا كنقولوا بانها راه كل الكترون كيكون كاين اللي يقدر يكون في المحيط ديال من بعد غنفهموا بان هذيك ان 1 و ان 2 ان 3 راه ماشي الالكترون ماشي بالضبط كنلقاوه غير في هذيك الدائره بالضبط ديك الدواره ولكن راه كيكون في المساحه يعني هو راه كاين مساحه ما كاينش غير في هذاك المحيط الدائري يعني يدور على هذيك الدواره اللي كنسميوها حنا ان 1 ان 2 ان 3 ما عرفتش واش فهمتوني ولكن غنفهموها من بعد. L'orbital atomique est décrit par une fonction d'onde stationnaire. La fonction d'onde اللي قلنا غتكون هي بحال الكارت دونتيتي ديال هذاك الالكترون obtenue à partir de la résolution mathématique. هادشي ديال l'équation de Schrödinger وداكشي ما عندناش ما غاديش ما نديرو به. شنو اللي كيهمنا حنايا هو هادشي هذا. Au mécanique ondulaire, la description de l'état physique d'une particule quantique dans l'espace se fait au moyen de la fonction d'onde. La fonction d'onde, le quadruplé NLM اللي حنا كنقراو صراحه غير NLM MS contient toute l'information possible concernant la particule, en l'occurrence l'électron. Sa carte d'identité كما قلت لكم. NLM représente le nombre quantique, MS le nombre de spin. واخ هنايا N خصنا نعرفوا سمياتهم. N هو le nombre quantique principal, L هو le nombre quantique secondaire و M هو le nombre quantique magnétique qui caractérise لنا la fonction d'onde. وهاد MS هو le nombre quantique de spin. هنا غنبداو نهضروا عليهم بالتفصيل. N nombre quantique principal. N شنو كيديفيني لنا la taille et l'énergie de l'orbital atomique. يعني الالكترون فين كاين واش كاين في N1 ولا كاين في N2 ولا كاين في N3. قلنا N prend des valeurs positives entières non nulles. ما نقدروش نقولوا 1.2 ولا 1.3 1 2 etc. Chaque niveau N ne peut contenir au maximum 2 N carré électrons. يعني في كل دواره كل N الماكسيموم ديال الالكترون اللي نقدروا نلقاو فيها هما 2 fois N carré. L اللي هو le nombre quantique secondaire. L désigne la sous-couche électronique et la forme des orbitales atomiques. اللي هما هادو واش سفير ولا لوب ولا المهم. Elle est liée à la quantification du moment cinétique orbital de l'électron en rotation autour du noyau. يعني بحال L كيحدد لنا هذاك الالكترون كيفاش كيدور autour du noyau. Elle prend des valeurs entre 0 et n-1. هذه هي خصكم تكونوا عارفينها. Chaque valeur de L définit une sous-couche électronique de la forme particulière. يعني إلا كانت L كتساوي 0 la sous-couche S كتكون على شكل سفير. يعني هذاك الالكترون كيدور autour du noyau كيشكل لنا واحد لا سفير كيدور في هذيك لا سفير كامله. هذه اللي بغيت نشرح لكم قبيله بغيت نقول لكم بان هذيك N راه ماشي مجرد دائره. L إلا كان واحد لا سوكوش بي اللي كتكون على شكل لوب هي هذيك بحال انفينيتي هكا. إلا كانت L كتساوي 2 كيكون عندنا 2 ديال لي لوب. وإلا كانت L كتساوي 3 كيكون عندنا فورم كومبليكي. ML اللي هو le nombre quantique magnétique. ML définit le nombre des orbitales atomiques et leur orientation par rapport à une direction de référence imposée par le champ magnétique. ML prend des valeurs entre -L et L. Pour chaque valeur de L, on définit 2L plus 1 valeur de ML que l'on représente chacun par une case quantique. يعني M بحال M كتحدد لنا لي كاز كوانتيك عند هذيك لاطوم. إلا كانت L كتساوي 1 بيان سور M ما بين ناقص L و L بويس كتساوي 0 دونك راه L عندنا هنا شنو اون كاز. L كتساوي 1 يعني M غتكون محصورة ما بين ناقص 1 و 1. شنو كاين ما بين ناقص 1 و 1 ناقص 1 0 1 شحال كاينة من كاز هنا وحدة
جوج 3 دونك 3 4 لا ميم شوز بالنسبة ل L égal à 2 moins 2 و 2 moins 2 moins 1 0 1 و 2 1 جوج 3 4 5 5 ديال لي كاز et ainsi de suite. رباب نعم L مثلا كانت عندنا ان كتساوي مثلا 3 هل شحال غتكون كتساوي M شكون كتساوي ان كتساوي 3 ال شحال كتساوي غتكون كتساوي N غتكون كتساوي 4 حيت بحال كنقولوا لا هيك عندنا ال بون دي فالور ان تاع نجوى كتساوي 3 ال شحال غتكون كتساوي تاع غتكون كتساوي 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3 ويلي كيفاش ان نجوى ان ماشي ال زعما الا كانت ان كتساوي 4 ولا 3 ولا شحال قلتي 3 هي ديال العلاقه الا كانت ال محصوره ما بين 0 و ان ناقص 1 الا كانت ان كتساوي 3 يعني ال غتاخذ لي فالور 0 1 2 صافي واخا ودابا مثلا غتكون شنو واش عندنا سفير ولا التير ولا تريف والتير بلس 1 ويكون عندنا 3 ولا شنو كيفاش اش غيكون عندنا حيت ال غتكون كتساوي لنا 0 و1 و2 لا ما فهمت شكون اللي فهم واش راه هي جوج لا ما كندويش انا على ام ما كندويش على ام كندوي على ال هي انا غنعطيك واحد التصويره هي مهم. مهم. انت شوف راه بحال كيكونوا هذوك الاشكال كاملين كل ما زدتي ال كل ما كيزيدوا الاشكال بلاتي ماشي الا كانت ال كتساوي 0 كتكون هي اس و ال كيساوي 1 كتكون هي بي ايه ودابا ان عندنا كتساوي 3 دونك ال غتاخد 0 1 و 2 دونك واش غيكون شنو يكون واش اس ولا بي ولا دي يكونوا كاملين اللي يشوف داك الطابلو اللي لتحت راه هو اللي فيه داكشي مشروح مزيان راه غادي صافي تضبط الطاوله واش شفت الصوره اللي صيفط لك اللي صيفط في الجروب راه هكاك شرحتها البروف قالت لك يعني كيكونوا كاملين يا